همست أن تعلم علم ما لم يعلم فهتفت للملاك قل لي كيف يمكن أن يولد ابن من أحشاء نقيا فأجابها ذاك بخشية صارخا هكذا افرح يا مسارة لتدبير لا ينطق به افرح يا إيمانا يستلزم الصمت افرح يا فاتحة عجائب المسيح افرح يا بدء تعاليمه افرح يا سلما سماوية بها انحدر الإله افرح يا جسرا ناقلا أهل الأرض إلى السماء افرحي يا عجب الملائكة يستزيدهم تمجيدا افرحي يا جرحا للأبالسة يستنيحهم كثيرا افرحي يا من ولدت النور ولادة يعجز وصفها افرحي يا من لم تعلم أحدا كيف افرحي يا من تفوق معرفة الحكماء افرحي يا من تنير أذهان المؤمنين افرحي يا عروسا لا عريس لها